طب ليش الشامي ليش يوسف؟ ممثل هو كله ماله بالطرب على فكرة. لا إلك غير طريقة تجيب فيها مشاهدات. مع السلامة لما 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 لما. شو رأيك بالخلاف اللي صاير بأنه الشامي سرق غنية يوسف عساف؟ ليش يوسف نيمت بغني؟ ماني سمعان فيه ولا مرة. الشامي أغانيه يعني هيك هابطة، يعني حاطط كان 4 5 بنات بيرقصوا هيك حواليه، ومرة هيك في واحد قاعد عم يطخي عم يربط له صباط وقال مو عيب عليه الطنطات، يعني هيك حتى صوته بده حب التهاب شوي، خصرك ومصرك خصر وخصر، شو هالاغاني هي؟ ما في هيك اغاني يعني لها معنى. برأيي انه الشامي الكل صاروا عم يغاروا منه، الكل بده يكون بمرتبته ياخذ نجاحاته، فبرأيي الغنية للشامي ما بظن انه تكون ليوسف عساف، ممكن يكون اتهام غيرة او اي شيء. هلا هو ما بيهمني هو الخلاف بيناتهم صار، بس انا بعرف انه يوسف عساف بيتحارب من اول مسيرته، من اول ما بلش هو يوسف اغانيه والمسلسلات، بشوف له اغاني المسلسلات، اغانيه كثير حلوة. يوسف انا بعرفه بالتمثيل، والخلاف اكيد غيره. يوسف كصوت وشخصية احلى من الشامي. اول شيء الشامي ما كثير بيعبي عني، يعني ما هالشغلة يعني عاملينه كثير فوق فوق، مع انه لا اغاني ولا صوت. طب ليش الشامي ليش يوسف؟ عم يكذب، عم يتبلى عليه الزلمة، الشامي انظلم، بس نحن بنعرف انه الشامي ما سرق غنية وكل الشباب بتعرف هذا الشيء. هلا هن الاثنين شاطرين، بس صراحة الشامي اخذ فرصته بال social media كثير، بيشوفوه موجود، هو حدا موجود. هلا عساف صوته حلو وحضوره حلو، بس هو ما له موجود بالساحة. يعني اذا لجؤوا للقضاء او ما لجؤوا يعني اخر همي ما استفيد منهم شيء. هلا يوسف عساف انا بعرفه ممثل، هو كله ماله بالطرب على فكرة، واذا بده يشتكي لك وقصر العدلي يروح يشتكي يساوي اللي بده اياه. صوت يوسف لا يقارن بصوت الشامي، الشامي بس انه عم بيعطي يعني، بس المهم انه عم بغني. الشامي فنان جديد على الساحة، يعني مو مثل يوسف، أكيد هداك أقدم منه، هاي طلعت له كذا غنية، يعني إن شاء الله إنه بيلتقى حل بين بعضهم يعني مشان هذا الموضوع. أنت بالخلاف مع يوسف ولا مع الشامي؟ مع الشامي. مع الشامي. أنا مع يوسف. أكيد مع يوسف 1,000,000%. الأولاد بيحبوا الشامي. مع الشامي. يوسف. والله هلا أنا لا مع هذا ولا مع هذا، بيتخانقوا بيتباوسوا بيناتهم صف. الله والشامي. على الكاميرا شو بتقولي له كلمة ليوسف؟ خليك قد حالك بتصير قده ومثله. صوتك حلو، خليك مثل ما انت، يعني هيك صوتك بيفوت على القلب والله. حل عنه للشامي، اتركه بحاله الزلمة تعب، نزل شي 100 كيلو معلم، اتركه بحالته. الله يسامحك، يعني هي ما في، يعني سرق منك شيء وسرقت منه شيء، يعني بالنهاية ما حدا بياخذ غير نصيبه، لكل مجتهد النصيب. كثير صوته حلو، أداؤه حلو. قل له يعني لا إلك غير طريقة تجيب فيها مشاهدات. وفقك، وإن شاء الله من نجاح لنجاح، وإن شاء الله بنشوفك بأعلى المراتب يا رب.